النهاردة هنتكلم عن حيوان ضخم جدا وكبير قوي، وبيكون أكبر الحيوانات البرية اللي بتعيش على الأرض. حيوان بنحبه وبنفرح لما نشوفه. هنتكلم عن الفيل. الفيل يا أصحابي زي ما قلنا حيوان ضخم وشكله مميز جدا عن باقي الحيوانات. بيكون عنده خرطوم طويل، والخرطوم ده يا أصحابي هو أنف الفيل اللي بيتنفس منه. والفيل بيستخدم خرطومه في حاجات كتير زي تناول الطعام والشراب، وكمان بيستخدمه في شيل الحاجات التقيلة زي جذع الشجرة، وبيمشي بيه مسافات طويلة علشان خرطوم الفيل ده يا أصحابي فيه عضلات بتكون من أقوى العضلات اللي موجودة في جسمه. وكمان يا أصحابي الفيل عنده حاسة شم بتكون قوية جدا، والسبب طبعا خرطومه الطويل اللي بيستخدمه في شم الحاجات اللي بتكون حواليه واللي بتكون على مسافات بعيدة جدا عنه. وكمان يا أصحابي الفيل عنده أذن كبيرة قوي بتكون أكبر أذن بين الحيوانات كلها، وبيقدر يسمع بيها الأصوات كويس قوي، وبيستخدمها كمان في التهوية علشان يرطب بيها على جسمه في الحر، وكمان بيطرد بيها الحشرات بعيد عن وجهه. وكمان يا أصحابي الفيل عنده أنياب طويلة قوي، والأنياب دي بتكون خارجة من فك الفم، علشان كده بنسميها أنياب مش قرون، لأن القرون بتكون خارجة من جمجمة الرأس. ويبقى كده يا أصحابي عرفنا مواصفات الفيل، إن عنده أطول أنف بين الحيوانات واسمه خرطوم الفيل، وعنده أكبر أذن وأطول أنياب بين الحيوانات، ودي من أكتر الحاجات اللي بنميز بيها الفيل. وبيكون طول الفيل 3 متر ونص، ووزنه 7 طن بالتقريب كده يا أصحابي. والفيل بيعيش 70 سنة تقريبا. والفيل يا أصحابي بنشوفه في حديقة الحيوان جوه قفص كبير جدا بيناسب حجمه الكبير قوي. والفيل بيعيش في الغابة وسط مجموعة الفيل اللي بتتكون من 10 أفيال تقريبا، وبتكون المجموعة دي من الإناث والأمهات، وبتكون قائدة المجموعة أكبر أم سنا من بين أصحابها، وبتكون الأم هي المسؤولة عن حركة المجموعة كلها من مكان إلى مكان وسط الحشائش والأشجار للبحث عن الطعام والشراب. والفيل يا أصحابي بيقضي معظم وقته طول اليوم في الأكل، لأن معدته كبيرة قوي، وبينام 4 ساعات تقريبا في اليوم. ومن مميزات الفيل التانية عنده ذاكرة قوية جدا، والذاكرة دي بتساعد الفيل يفتكر بيها أماكن وجود المية اللي كان بيشرب منها، ويرجع للمكان بكل سهولة بعد مرور وقت طويل وقت الجفاف. كمان الفيل بيقدر يفرق بين صديقه وعدوه، وبيعرف شكل النار، وبيقدر يميز الأصوات العالية. وصوت الفيل يا أصحابي بيبقى اسمه نهيم. يلا بينا نسمع صوت الفيل. وأنواع الفيل يا أصحابي نوعين، الفيل الأفريقي والفيل الآسيوي. ولو حبينا نفرق ما بينهم، الفيل الأفريقي بيكون حجمه أكبر بكتير من حجم الفيل الآسيوي، والأذن عند الفيل الأفريقي بتكون كبيرة قوي علشان هو بيعيش في الأماكن الحارة
عكس الفيل الآسيوي اللي عنده أذن صغيرة. وأنياب الفيل الأفريقي أكبر من أنياب الفيل الآسيوي. الفيل الآسيوي بيكون ليه اسم تاني بنقول عليه الفيل الهندي. وفي بعض الفيلة من النوع الآسيوي بيكون ما عندهاش أنياب. وبكده يا أصحابي نكون عرفنا معلومات كتيرة وجديدة عن الفيل، ونكون وصلنا إلى آخر الحلقة. انتظروني في الحلقة اللي جاية علشان نتكلم عن حيوان جديد في سلسلة الحيوانات. وما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة بالضغط على زر الاشتراك الأحمر، وكمان لازم نفعل زر الجرس علشان يوصل لكم كل فيديو جديد. وياريت تعملوا لايك وشير للحلقة. وإلى اللقاء يا أصحابي.